مساء الخير يا حبايبي، عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. النهاردة هنعمل مع بعض التورتة بطريقة سهلة وبسيطة ومش هتكلفك كتير خالص، واوفر بكتير جدا جدا من اللي بنشتريها من بره. تعالى اقولك هتعمليها ازاي. هنا معايا 6 حبات بيض، وهنزل بكوباية سكر وورقة فانيليا ومعلقة خل صغيرة وهضربهم بمضرب البيض كويس قوي، يعني ما يقلش عن نص ساعة متواصلة لحد ما لون البيض والسكر اللي حطيناهم مع بعض يتغيروا خالص. فعلشان اول خطوة بتاخد وقت طويل قوي، انا هختصر الفيديو علشان ما اطولش عليكم. بص الشكل ابتدى يعمل ازاي، وما حطيتش اي حاجة خالص غير البيض وكوباية السكر ومعلقة الخل وورقة الفانيليا بس. هتفضلي تضربي فيهم كده لحد ما توصلي للشكل النهائي اللي هو دوت. بس كده، ده الشكل النهائي. بس كده انا خلصت خلاص. وبعد كده الخطوة التانية هنزل بمعلقة بيكنج باودر صغيرة، ومعايا كوبايتين دقيق. طبعا الدقيق لازم ننخله الاول. هنزل بالكوبايتين بس. وبعد كده هقلبهم في الخليط اللي عملته، بس هتقلبيهم كويس قوي لحد ما يبقى قوام متماسك، لا هو خفيف ولا تقيل. بصي كده بس، ولا حطينا زيت ولا زبدة ولا اي حاجة خالص. بس هو ده القوام اللي هتحتاجيه في عميل التورته. بعد كده هتجيبي الصينيه بتاعتك، المقاس اللي انتي هتعملي فيه، وتحطي ورق زبده وتوقفي ورق الزبده في جناب الصينيه وتدهنيها زيت وتنزلي بالخليط بتاعك. وطبعا هتكوني مشغله الفرن على درجه حراره 180، وهتدخليها على الرف اللي في النص. هتقعد حوالي نص ساعه بس. بعد كده هنعمل الكريم شانتيه بتاع التورته. هنا معايا ربع كيلو كريم شانتيه خام، ونزلت بكوباية سكر، وهنزل بنص كوباية مية متلجة او ساقعة قوي. طبعا المية دي مش هي بس اللي انا هحتاجها، لا هحتاج مية تاني، بس اهم حاجة تكون مية تلج بس. وهضرب فيهم كويس قوي لحد ما تحتاجي القوام اللي انت عايزاه. لازم يقبل الكريم شانتيه متماسك كويس قوي علشان لما تيجي تفرديه على التورته يبقى متماسك معاكي وما يبقاش سايح وخفيف. هفضل ازود بالميه المتلجه، لازم ميه متلجه قوي. هنزل بيها تدريجيا. يبقى ربع كيلو كريم شانتيه خام، كوباية سكر، المية متلجة، تنزلي تدريجيا لحد ما توصلي للقوام المطلوب. بص الكمية بقيت ازاي، وهو ده القوام اللي انا محتاجاه. بس كده، تعالوا نشوف هنعمل ايه تاني. هنا دي الفاكهة بتاعتي والفول السوداني اللي هزوق بيها التورته. هنا التورته هقسمها على 3. انا هقسم اول واحدة معاكم، وعلشان ما اخدش وقت هقسمها انا براحتي وبعد كده هرجع تاني.
هنا جبت الطبق ده بتاع تورته كان عندي، حطيت معلقتين كريم شانتيه، وبعد كده هنزل باول طبقه من الكيكه، وبعد كده هغلفها كلها بالكريم شانتيه. عايزه اقولك الربع كيلو كريم شانتيه عمل كميه حلوه قوي معايا، يعني ممكن يعمل معاكي تورته اكبر من دي، وهتبقى غير مكلفه ومش هتاخد منك وقت، واوفر بكتير جدا من اللي بنشتريها جاهزه. طبعا احنا عارفين الجاهز اسعاره عامله ازاي، فانتي اعمليها في البيت وهتوفري فيها، وحاجه نظيفه انتي عاملاها وضمناها بنفسك، وهتفرحي بيها اولادك جدا. يعني انا عملتها كانت تحفه. هخلص اول طبقه وبعد كده هحشيها قطع مانجا. انتي احشيها الفاكهه اللي انتي حباها، ممكن تسيبيها كده وتكملي الطبقه اللي بعديها. انا هحشيها مانجا من جوه، وبعد كده هنزل بالطبقه التانية. هنا حطيت طبقه الكيكه التانية وهغلفها برضو بالكريم شانتيه وهحشيها مانجا. طبعا الفيديو طويل جدا انا اختصرته، وبعد كده هحط الطبقه التالتة بتاعت الكيكه وهغلفها برضو بالكريم شانتيه. هغلفها من فوق وهغلفها من الجناب. اخر طبقة هتتغلف كلها التورته معاكي، وده الشكل النهائي بتاع تغليف الكريم شانتيه. وبأي حاجة عندك بلاستيك تكون ناعمة هتسويها بيها. طبعا كل ده اخد وقت معايا، تزويق التورته بياخد وقت اكتر من عملها. وبعد كده هزوقها بالفاكهة بتاعتي. انا كل ده الفيديو انا اختصرته على قد ما اقدر، لان الفيديو طويل جدا وهياخد وقت معايا، فانا جبتلك اللي هتستفيدي بيه انتي. وده الشكل النهائي بتاعي. بس وبعد كده من الجناب هزوقها بالفول اللي انا كنت وريتهولكم. انا كنت مكسرة الفول حاجات بسيطة، وهزوق بيه التورته من الجوانب بتاعتها. هخلص تزيين التورته بالفول، وبعد كده هوريكم شكلها النهائي خالص. وهنا خلصتها، وبعد كده هجيب معلقه عسل ومعلقه ميه وهلمع بيها الفاكهه بتاعتي علشان تديكي لمعه وتحافظ على الفاكهه. ده شكلها النهائي خالص. بص منظرها روعه روعه بجد، حاجه تحفه. جربيها وان شاء الله هتعجبك جدا جدا، وغير مكلفة ومش هتاخد منك وقت. اعمليها وفرحي بيها اولادك في المناسبة وغير مناسبة، حاجة سهلة وبسيطة جدا. بصي شكلها بعد ما قطعتها متماسكة وحلوة جدا، وطعمها كان تحفة. جربيها وهتعجبك. متنسونيش في اللايك والاشتراك بالقناة علشان يوصلك كل جديد. مع ألف سلامة.